انا حاولت نجمع لكم هنايا لي كومونتير كاملين حسن زعما بان لي هاد الورقه فيها لي كومونتير مزيانين. نبداو بروميير كومونتير. دابا شفنا شنو هو البيزون فوندومون، عرفنا كيفاش البلان ديالو، شفنا البلان ديال الفوندومون. ندوزو دابا نهضروا على لي كومونتير اللي خاصكم ديروا في ليكزامان بالنسبه للبيلون فونكسيونيل. انت حسبتي مثلا انا نعطيكم كما كتبت لكم هنايا. مثلا عندي واحد البيزون فون دو رولمون خرج ليا بلس 60، هنا خرج ليا 40، هنا خرج ليا نيجاتيف، تريزوري خرجت ليا نيجاتيف، خرجت ليا 20. Les besoins sont financés partie par des ressources permanentes, partie par un excédent des concours bancaires courants sur des disponibilités. Il convient d'apprécier l'importance du risque bancaire courant. نشرح لكم شنو كاتبين هنا. قال لك بلي دونك هو نتوما تقراو هاد بيزون فون دو رولمون اللي عندي 60، يعني انا لونتربريز انا عارف بلي كما قلت لكم الا كان عندي بوزيتيف سوبيريور ا زيرو راه لونتربريز كتكون خاصها الفلوس، خاصها لي زومبلوا ديالها اكثر من الفلوس اللي عندها. يعني دابا هي خاصها 60، والفلوس اللي عندها الليكيد اللي عندها غير 40، وفي التريزوري عندها موان 20. دونك هي خاصها باش الفلوس باش تفينانسي هاد لي بوزوان اللي عندها، باش تفينانسي هذيك 60. وشنو قال لك هنا؟ لي بوزوان دو فون دو رومون سون فينانسي بارتي par des ressources permanentes ou partie par un excédent de concours bancaire. يعني هو قال لك هاد البوزوان فون دو رومون دوك الحاجيات ديالها غتفينانسيهم، غتخلصهم مناش واحد الجزء غتخلصو بالريسورس بيرمانون بالفون دو رولمون اللي هو هذا، حيت عندها 40 غتخلص بها، تحطها كامله الليكيد اللي عندها كامله تخلصو تحطو في هذاك باش تخلص ديك لي بوزوان. غتبقى لها 20. قال لك البارتي الثانيه تخلصها باغ ان اكسيدون دي كونكور بانكير. هاد تريزوري راه كيقصدوا بها كونكور بانكير كورون سور دي ديسپونيبيليتي. صافي هذا ما كان. دونك نتوما ملي غيكون عندكم بيزون فون دو رولمون بوزيتيف والفون دو رولمون بوزيتيف وواحد لا تريزوري عندي نيجاتيف، راه كنعرف بلي ان داك البيزون فون دو رولمون غيتفينانسا ليا بارتي بار فون دو رولمون و بارتي بار تريزوري بار لو كونكور بانكير. و تقدروا تزيدوا الجمله il convient d'apprécier l'importance du risque bancaire courant. هذا بالنسبه بروميير كومونتير. نمشيو لدوزيام كومونتير. Le cas, il a qu'un indice fond de roulement négatif, besoin de fond de roulement positif, trésorerie négative. أنا من هاد الجوج شنو غنفهم؟ عندي واحد الفون دو رولمون نيجاتيف يعني ما عنديش ليكيديتي. البوزون فون دو رولمون عندي بوزيتيف يعني لونتربريز خاصها واحد 60، عندها في لو بوزوان 60. وفي تريزوري عندي نيجاتيف عندي 100. دونك لي كونكور bancaires courants couvrent une partie des actifs fixes, les besoins fonds de roulement et les disponibilités. قال لك هاد 100 اللي عندي هنايا ديال الكونكور بانكير تتغطي ليا جزء من البيزوان فون دو رولمون وجزء من الفون دو رولمون والبيزوان فون دو رولمون. حيت عندي انايا هاد الكونكور بانكير عندي فيه 100، يعني بارتي غتمشي ليا نخلص بها داك لي زومبلوا دوك الحاجيات ديالي داك البزوان اللي انا عندي، و بارتي غادي نطلعها نخليها في ليكيد، نخليها في الفلوس اللي عندي باش تكون عندي واحد disponibilité. Cette situation est dangereuse si elle est structurelle et exige de rétablir les équilibres financiers. حيتاش هنا علاش dangereux؟ تقدر انت خديتي كريدي من لا بنك، خلصتي به داك البزوان اللي انت باغي او خليتي الفلوس عندك، ولكن من بعد ما غاديش تعرف واش غادي تكون عندك واش غادي تنجح في داك مثلا داك الانفستيسمون ديالك، وغادي يكون عندك الفلوس باش ترجع ديك لا بنك ترجعهم لا بنك ولا لا. انت راه خديتي واحد الكريدي درتي به مثلا قضيتي به شغالك، ولكن ما متاكدش واش غيرجع لك مثلا الفلوس باش تخلصهم باش ترجعهم لا بنك. داكشي علاش هو قالك سي سيتواسيون اي دونجوروس سي اي لي ستركتورال اي اكزيجي دو ريتابلير لي زيكيليبر فينانسي. نمشيو للسيتواسيون تاعها. قالك الا كان عندي الفون دو رولمون بوزيتيف وهنا عندي ريسورس فون دو رولمون، هنا ما عنديش بوزوان عندي ريسورس.
لو كا الا كان عندي هنايا هاد ressources فون دو غولمون راه هي لو كا اللي كيكون فيها البوزوان فون دو غولمون نيجاتيف. ديك الساعات في هاد لو كا ملي تيكون عندي البوزوان فون دو غولمون نيجاتيف ما كتبقى سميتو بوزوان فون دو غولمون، تتولي سميتو ressources فون دو غولمون. نعاود بشوي دابا كما شرحت لكم في الاول، قلت لكم بوزوان فون دو غولمون الا كان بوزيتيف راه لونتربريز عندها واحد خاصها محتاجه للفلوس، الا كان نيجاتيف ما محتاجاش للفلوس، عندها غوسورس، عندها زايدين الفلوس. دونك هنايا راه غوسورس فون دو غولمون نيجاتيف، حيت طونكو هو سين نيجاتيف تتقلب سميتو، ما تبقاش بوزوان فون دو غولمون، تتولي غوسورس فون دو غولمون. ما علينا. عندي هنا 40 تريزوري 100 فون دو غولمون 60. شنو نلاحظ؟ انا عندي الفلوس، عندي الليكيد، عندي 60 تريزوري عندي فيها 100. الفون دو غولمون ريسورس فون دو غولمون عندي فيه ما عندي حتى بوزوان، عندي انا ريسورس ما عندي حتى بوزوان. لي بوزوان اللي عندي مخلصهم. شنو نكتب في لي كومونتير؟ لي ريسورس اندويت بار لي سيكل ديكسبلوطاسيون s'ajoute à un excédent de ressources permanent. قال لك هذوك الفلوس اللي زعما هذاك الريسورس فون دو غولمون اللي باقي ليا 41 واحد الفلوس اللي صافي ما بقيت محتاج والو، بقات لي 40 بحال اللي شاط لي 40. والفلوس الليكيد اللي عندي تيتزادوا على بعضياتهم، ها هما قال لك سون ساجوت ان اكسيدون دو ريسورس بيرمانون pour dégager un excédent de liquidité. باش يكون عندي واحد l'excédent، واحد الفائض في الليكيديتي important dont il est utile de juger s'il ne couvre pas un sous-emploi de capitaux. صافي. après الا كانت عندي الفون دو غولمون نيجاتيف وهنايا عندي ريسورس فون دو غولمون، يعني ما عندي حتى بوزوان، ما خاصني حتى خير كما كنقولوا. هنايا trésorerie positive. Les ressources issues des cycles d'exploitation couvrent un excédent de liquidité. Les ressources de roulement de cycle d'exploitation couvrent كيغطيو ليا على ان اكسيدون دو ليكيديتي، تيغطيو ليا على هذاك الليكيد اللي عندي، حيت هنا عندي الليكيد نيجاتيف. دونك انا عندي واحد لانسوفيزونس في الليكيد، ما عنديش ليكيد، ولكن هذوك لي ريسورس فون دو غولمون بحال اللي كيسوفيوني كيغطيو عليا. راه قال لك الريسورس ايسي دي سيكل ديكسبلوطاسيون كوفر كيغطيو على واحد ليكسيدون دو ليكيديتي éventuel excessif mais encore une partie de l'actif immobilisé. Les fournisseurs et les avances de la clientèle financière le cycle, mais aussi une partie des immobilisations, un renforcement des ressources stables et à examiner. هنايا الا كان في عندي في هاد لو كا ديك الساعات راه خاصني جو سوي اوبليجي انني زعما فهمتي ديك لونتربريز بحال اللي تراجع راسها، حيتاش ماشي مزيان انها ما تكونش عندها ليكيد، ما يكونش عندها واحد الفون دو غولمون. في لي كا باش كيكون فون دو غولمون نيجاتيف كتكون الدعوه شويه قاصحه على لونتربريز، ما خاصهاش تكون بلا ليكيد، خاصها تكون عندها ليكيديتي. واخا هاد لي ريسورس فون دو غولمون راه زعما مصوفيها وعندها ما عندها حتى بوزوان، ولكن واخا هكاك خاصها ليكيديتي. داكشي علاش قال لك خاصها تغونفورسي دي ريسورس طابيعي، يعني خاصها بحال اللي تقوي هذاك الليكيد، تولي عندها ليكيد بزاف. ابري في لو كا ديال الا كان عندي ريسورس فون دو غولمون، هنا عندي نيجاتيف ناقص 40، تريزوري نيجاتيف حتى هي 20، والفون دو غولمون نيجاتيف حتى هو. هنا لي ريسورس بيرمانون نو كوفر كون بارتي دو لاكتيف ايموبيليزي، حيت هنا عندي غير 40 دونك كتكوفري ليا غير واحد لا بارتي من الفون دو غولمون. الفون دو غولمون انا عندي 60، عندي سالب وعندي فيه 60، يعني داك الليكيد اللي انا خاصني 60. وهنا عندي انا الفلوس اللي عندي داك الريسورس فون دو غولمون اللي شاطو ليا 40، دونك اتكوفري ليا هاد الريسورس فون دو اتكوفري ليا هاد الفون دو غولمون غير بواحد الجزء، غير ب 40، ولكن 20 من نمشي ناخذها، نمشي لي ريكور بانكير. et leur insuffisance est compensée par les هذيك qu'une partie de l'actif immobilisé, leur insuffisance est compensée par les fournisseurs, les avances de la clientèle et les concours bancaires courants. La dépendance financière externe de l'entreprise est grande et la structure des financements est à revoir. Donc قال لك les ressources permanentes
ne couvre qu'une partie de l'actif immobilier. زاد فهمناها بلي ديك لي ressources permanents كتغطي ليا غير واحد لا بارتي من فون دو رولمون، غير 21 من نجيبها. قال لك اي لو انسوفيزونس هذاك داك النقص اللي عندي اي كومبونسي باغ لي فورنيسور، هذاك لي فورنيسور les avances de la clientèle et les concours bancaires courants. قال لك هذاك النقص اللي باقي ديك 20 من نجيبها غنمشي نتسلفها من عند لي بنك، وهذوك لي زافونس لا يعطيوني دوك لي كليون. هذا ما كان. La dépendance financière externe de l'entreprise est grande et la structure de financement est à revoir. هنا بحال في الاخر هنا ديال كل جمله بحال كتقول ليه، بحال كتعطيه شنو خاص ديك لونتربريز دير. هنا قلنا لي خاصها ترونفورسي داك لي ريسورس طابل اي اكزاميني، هذوك الفلوس اللي زعما خاصها تكون عندها ليكيديتي. هنا قلنا ليه بلي la dépendance financière externe de l'entreprise est grande et la structure de financement à revoir. La structure des financements هي هاد النسبة د الفون دو رولمون نيجاتيف خاصها تعاود تطرد ليه البال، زعما تعاود تشوفو وتعاود تحسن من زعما من لا سيتوياسيون ديالها. هنا قلنا ليه سي سيتوياسيون اي دونجوروز. هادشي هاد لي كومونتير راه مهمين. نشوفو هنا درت لكم سيكا ياك 1 2 3 4 5 6 هي هذيك. هاد لي سي كومونتير خاصكم ضروري تحفظوهم اخوتي. وهنا ما زعما فهمتي اي سون سوفيزون ا 100%. ما تشوفوش بجهه اخرى، هزوهم خذوهم حفظوهم كيما هكا. ما فهمتي هادو كاملين مكمونين كما كنقولوا. مازال في البيلان فينانسي كنت كنقول لكم بلي زعما تقدروا تزيدوا شي حوايج، تقدروا من عندكم تزيدوا هذاك فهمتي ماشي مشكل. مي هذا كيبان لي انا بوغ موا بعدا كامل. بغيتو تزيدوا شي حاجه عادي زيدوها نتوما تعرفوا ديك الساعه وعلى حسب لي بروف شنو كيديروا لكم. المهم هذا راه بان لي سي زعما واحد لي كومونتير اللي جامعين كلشي، اللي تيهضروا على كلشي، كيهضروا على السيتوياسيون ديال لونتربريز و فهمتي الا حطيتوهم للبروف راه غيعجبوا هاد الكومونتير. وبحال هكا غادي نكونوا سالينا مع البيلون فونكسيونيل. والفيديو الجاي ان شاء الله غادي نديروا اكزامان على البيلون فونكسيونيل كما العاده. ندير 2 اكزامان ويسون زعما فهمتي راه كافيين باش تفهموا البيلون فونكسيونيل، وابري ندوزو لحوايج اخرين. au revoir à la prochaine vidéo inchallah. ما تنساوش abonnez-vous et laissez-moi vos commentaires. au revoir à la prochaine vidéo.